أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. فكما أن عيسى عليه السلام علم الرحمة والعفو، فأنا الآخر قد أرسلت مسيحا محمديا بتعليم الإسلام من الرحمة والعفو والصلح والوئام ولإنهاء الحروب الدينية. إن هذا العصر هو عصر نشر أحكام القرآن الكريم، وإن زمن الجهاد بالسيف قد ولى الآن، ولكن الجهاد بالقلم والدعوة لنشر تعليم الإسلام جار اليوم. ولاستمرار هذا الجهاد لا تزال هناك حاجة إلى بذل النفس والمال والوقت، كما كانت هناك حاجة إلى التضحيات في بداية الإسلام. تبذل في هذا العصر أقصى الجهود لرفاهية المعيشة في العالم، ونسي الناس الدين وازدادوا رغبة في الدنيا، وركز أهل الدنيا إلى أقصى الحدود على إحراز الغلبة التجارية والمرافق المادية. وفي هذا المناخ فإن بذل التضحيات في سبيل نشر الدين هو الوسيلة المثلى لقرب الله والتجارة الرابحة، كما بين الله تعالى ذلك في الآيات التي استهللت بها خطبتي. ففي هذا الزمن الذي هو زمن المسيح الموعود، إن الجهاد بالمال خاصة لهو من أهم الأعمال، كما أن فيه حثا على التضحية بالنفس
وفرصة للفوز برضا الله وقربه. لقد حث الله تعالى في القرآن الكريم على التضحية بالمال في آيات كثيرة، منها قول الله تعالى: وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله، حيث يخبر الله تعالى أن كل شيء إنما يأتي من عند الله تعالى، وهو الذي يعطيكم ثم يأمركم بالإنفاق في سبيله لكي يؤتيكم الثواب والأجر. فإذا كان عندكم الإيمان واليقين بالله تعالى، فمن مقتضى ذلك أن تضحوا في سبيل الله تعالى. ثم في آية أخرى حذر الله تعالى فقال: أنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. فالذين لا ينفقون في سبيل الله من المال الذي آتاهم الله فإنهم يلقون أنفسهم في الهلاك والدمار. في هذا العصر قد أصبح الجهاد بالمال سببا في الجهاد بالنفس أيضا، حيث يضحي الإنسان بكثير من أهوائه ورغباته لكي ينفق في سبيل رقي الدين، وهذا نوع من الجهاد بالنفس الذي يجتذب له فضل الله تعالى ويورثه وذريته أفضال الله تعالى التي لا تعد ولا تحصى. إن الله تعالى لا يستبقي عنده قرضا لأحد. إن الله تعالى لا يستبقي عنده قرضا لأحد، بل لقد أخبر تعالى عن تجارة رابحة في الدنيا والآخرة ومنجية من العذاب. إن التجارات الدنيوية إنما هي للمنافع الدنيوية فقط، ولكن التجارة مع الله تجعل صاحبها مستحقا للإنعامات الإلهية في الدنيا والآخرة. وكما قلت آنفا، إن الله تعالى لا يبقى عنده قرض أحد، ويجزي على التضحية التي تتم في سبيله بحسن النية جزاء مضاعفا أضعافا كثيرة. قال الله تعالى في القرآن الكريم: ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أي أن الذين ينفقون أموالهم لوجه الله تعالى وليثبتوا بعضا من أنفسهم فمثلهم كبستان واقع على أرض مرتفعة فنزل عليه مطر غزير فآتى ثمره مضاعفا، وإن لم يصبه مطر غزير فيكفيه الندى. واليوم إنما الأحمديون هم الذين يدركون بفضل الله أهمية التضحية المالية في سبيل الدين. إن منهم من يقدمون مبالغ مالية قليلة وبسيطة أيضا تماثل الندى،
فيثمرها الله تعالى ثمرات كثيرة جدا، وإن رقي الجماعة في شتى المجالات شاهد على ذلك. فإن منهم أناسا فقراء يقدمون تضحيات بسيطة جدا، لكن الله يثمرها ثمرات بلا حدود. ومن الملاحظ أن الأحمديين الفقراء الذين يمتلكون موارد ضئيلة جدا عادة ما يقومون عموما بالتضحية المالية أكثر، وهناك أمثلة كثيرة على ذلك، وأنا أذكرها من حين لآخر، وسوف أذكرها اليوم أيضا. إن هذه الأمثلة يجب أن تمثل تذكيرا وتنبيها للأحمديين الذين يعيشون في رخاء ويسر، ليفحصوا معايير تضحياتهم المالية. إن الأحمدي الفقير عندما يقوم بالتضحية المالية فإنه يقوم بجهاد النفس. يوجد في أفريقيا وفي باكستان والهند أيضا كثير من أمثال هؤلاء الأحمديين الذين يقومون بالتضحية المالية على حساب خبزهم ويبيتون جائعين، أو يؤثرون دفع تبرعاتهم على شراء الدواء لهم أو لأولادهم في حالة المرض. والله تعالى أيضا لا يدع تضحياتهم بدون جزاء، بل في بعض الأحيان يورثهم أفضاله بسرعة مدهشة، مما يزيدهم إيمانا على إيمانهم. لذا يجب ألا يخطرن ببال أي أحمدي ضعيف أن الله تعالى لا يجزي على التضحية التي تتم بحسن النية. إن خزائن الله بلا حدود، وهو ليس بحاجة إلى أموالنا، وإن هذه التضحيات التي يطالبنا بها إنما يتيح بها لنا فرصة لنرث المزيد من أفضاله تعالى. لقد نفخ سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في الجماعة روح التضحية، بحيث إننا لا زلنا نرى منذ زمنه حتى اليوم كيف يقوم أبناء جماعته بالتضحيات المالية، مؤثرين حاجات الجماعة على حاجاتهم. وهذه هي سبيل الأمم التي يكتب لها الازدهار، وبسببه ينزل الله الأفضال. إن هؤلاء المؤمنين يدركون أهمية قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار وبشق تمرة، أي ولو بنصف تمرة. كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم أيضا: إياكم والشح فإنه أهلك من كان قبلكم من الأمم. أما الصحابة فكلما دعاهم النبي صلى الله عليه وسلم للتضحية المالية فكانوا يذهبون إلى السوق ويعملون أعمال الناس مقابل أجرة ضئيلة، ثم يرجعون بها ليقدموها للنبي صلى الله عليه وسلم. وقد وهب الله تعالى مثل هؤلاء المخلصين لخادمه صلى الله عليه وسلم الصادق البار، وهناك أمثلة على ذلك لا تعد ولا تحصى. ونجد في تاريخنا ذكر إخواننا المخلصين، هؤلاء الذين قدموا تضحيات مدهشة، وقد ذكرهم المسيح الموعود عليه السلام بأسمائهم، حيث قال: إنني أتعجب من حب جماعتي وإخلاصها، فإن كثيرين منهم قليل الدخل جدا، كأمثال ميا جمال الدين وخير الدين وإمام الدين الكشميري، الذين يسكنون قريبا من قريتي. فهؤلاء الإخوة الثلاثة فقراء، ويعملون كل يوم أعمالا بسيطة على أجرة ربما لا تكون ربع روبية بل أقل منها، ومع ذلك يساهمون في التبرع الشهري بحماس ونشاط.
كما أتعجب أيضا من إخلاص صديقهم ميا عبد العزيز جاب الضرائب الزراعية أيضا، فهم رغم دخله الزهيد قدم لي ذات يوم 100 روبية قائلا: أود أن تنفق هذه في سبيل الله تعالى، ولعل هذا المسكين قد تمكن من توفير هذه 100 روبية خلال سنوات عديدة، لكن الحماس الرباني هيج فيه الشوق للفوز برضوان الله تعالى. فأسماء هؤلاء المخلصين المضحين محفوظة في تاريخ جماعتنا، فكان هؤلاء يتمتعون بحماس شديد لنيل رضوان الله تعالى، وسواء قدموا تضحيات بسيطة أو كبيرة إلا أن أسماءهم صارت محفوظة في التاريخ كأنصار نصروا المسيح الموعود عليه السلام لتحقيق مهمته. وأود ذكر مخلص آخر من هؤلاء، وكان معاقا فقيرا، واسمه الحافظ معين الدين. كان عنده حماس شديد لخدمة الجماعة والتضحية لها، مع أنه كان يعيش في ضيق شديد، وكان لا يستطيع أن يعمل عملا بسبب إعاقته. كان الإخوة يهدون له بعض المال باعتباره خادما قديما لسيدنا المسيح الموعود عليه السلام، ولكنه أي الحافظ المحترم كان لا ينفق هذا المال الذي كان يأتيه على شاكلة الهدايا على نفسه، بل كان يقدمه إلى المسيح الموعود عليه السلام خدمة للدين. ولم يكن حضرة المسيح الموعود عليه السلام يحث على الإنفاق في سبيل الدين إلا وكان الحافظ يساهم فيه ولو ببيسة واحدة، والبيسة الواحدة قد تساوي قرشا واحدا في هذا الزمن. ومع ذلك كان يساهم بها في الإنفاق في سبيل الله تعالى، وكانت هذه تضحية كبيرة وغير عادية منه نظرا إلى حالته المادية. وفي بعض الأحيان كان الحافظ المحترم يجوع ليوفر بعض المال لخدمة الدين. هؤلاء قوم كانوا مستعدين كل حين للتضحية بكل ما لديهم ابتغاء مرضات الله تعالى، وقد نظر الله إلى تضحياتهم نظرة حب ورضا، وأثمرها بثمرات يأكلها ذرياتهم اليوم. فمن واجب هؤلاء الذين هم أولاد هؤلاء الصلحاء المخلصين والصحابة القدامى أن يتذكروا دوما أن أفضل الله التي نزلت عليهم إنما نزلت ببركة تضحيات آبائهم هؤلاء. فالذين قد رزقهم الله الرخاء عليهم أن يفحصوا أنفسهم ليروا ما إذا كانوا يرفعون مستوى تضحياتهم لخدمة الجماعة وتحقيق مهمة المسيح الموعود عليه السلام بنفس التفكير الذي كان عند آبائهم أم لا. إن أكثرية الجماعة الأحمدية فقراء اليوم أيضا، ومع ذلك فإنهم يتبوؤون أعلى مستوى في التضحيات. فمن واجب أبناء الجماعة الذين كسبهم عالي المستوى أن يفحصوا أنفسهم. إن الله ورسوله يقدر التضحية التي تتم عن إخلاص وصدق، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في مناسبة: اليوم سبق درهم 100,000 درهم. قالوا: وكيف؟ قال صلى الله عليه وسلم: كان لرجل درهمان تصدق بأحدهما، وكان عند رجل آخر مال وعقار كثير، فأخذ منه 100,000 درهم فتصدق بها. في الظاهر كان 100,000 درهم مبلغا كبيرا، ولكن 100,000 درهم هذه لم تكن ذات أهمية عند الله تعالى إزاء ما كان يملكه ذلك الفقير من عاطفة وحماس للتضحية في سبيل الله تعالى. فمعيار التضحية عند الله تعالى إنما هو العاطفة والنسبة المالية التي ينفق بها، وليست الكمية.
إن الذين يقولون إن الجماعة تأخذ التبرعات من الفقراء مخطئون، علما أن هناك أناسا يكتبون لي أحيانا مثل هذا الكلام. الواقع أنهم يخفون في أنفسهم بعض ما يخفون. لهم أولويات ورغبات يريدون تحقيقها بالحديث عن الآخرين، ولكن الأكثرية في الجماعة اليوم تقوم بالتضحيات بفضل الله تعالى. إنهم ينظرون إلى تضحيات صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم، فيريدون أن يقدموا التضحيات ويقدمونها بدون أن يدعوا إليها. وكما هو مذكور في التقارير التي أذكرها من حين لآخر، فيوجد اليوم أيضا أمثال المخلصين الذين يقومون بتضحيات مالية محيرة ومدهشة اقتداء بالمخلصين الذين ضحوا في زمن المسيح الموعود عليه السلام. فالمؤمنون المخلصون القاطنون في بلدان بعيدة بأفريقيا الذين يريدون أن يكونوا أنصار المسيح الموعود عليه السلام وأعوانه لنشر الإسلام وغلبة الدين في العالم، هؤلاء هم الذين يقدمون التضحيات واضعين قول المسيح الموعود هذا أمامهم، الذي قال فيه: لا يمكنكم أن تحبوا المال وتحبوا الله أيضا، بل تستطيعون أن تحبوا أحدهما فقط، فسعيد من يحب الله. وإذا أحب أحدكم الله تعالى وبذل المال في سبيله، فإنني متأكد أنه سيبارك في ماله أكثر من غيره، لأن المال لا يأتي تلقائيا بل يأتي بمشيئة الله، فالذي يتخلى عن جزء من ماله لوجه الله سيناله حتما. وهذا هو قول المسيح الموعود عليه السلام. وحتى اليوم نرى هذه المشاهد، أنه كيف أنفق الناس أموالهم في سبيل الله وكيف ردها الله إليهم على الفور. هناك من يعمل في نفس المكان وفي نفس البيئة، لكن الله يبارك في مال الأحمدي، وأما الآخرون فلا ينالون تلك البركة، وهذه الأمور تؤدي إلى زيادتهم إيمانا. وكما قلت، اسمحوا لي أن أعرض بعض الأمثلة لأشخاص مخلصين. هناك مكان اسمه كاتامبالا في جمهورية أفريقيا الوسطى. هناك مبايع جديد اسمه عيسى، يقول إنني بايعت منذ 9 أشهر، ومنذ عام 2016 كان لدي قطعة أرض اشتريتها لبناء منزل، ولكن لم أستطع جمع المال لبناء المنزل. وفي الجماعة التي انضممت إليها سمعت مرارا عن أهمية التبرعات وبركاتها، وكنت أنفق في سبيل الله قليلا مما تيسر، وكنت أسمع أن الله ييسر به الأمور ويبارك به في الأموال والأنفس. يقول: خطر ببالي أننا عندما كنا غير أحمديين لم نتبرع في سبيل الله حتى مرة واحدة، ولم يحثنا أحد عليه، والآن دعينا إليه. يطلب عموما من المبايعين الجدد الاشتراك في صندوق التحريك الجديد وصندوق الوقف الجديد. يقول: طلب مني ذلك فدفعت 1500 سيفا في صندوق الوقف الجديد، فجزاه الله تعالى بحيث عرض أحد الأصدقاء أن يصنع 10,000 لبنة للمنزل ثم صنعها أيضا. هناك يصنع الناس لبنات بأنفسهم ويصنعون الطوب من الأسمنت، وبهذه الطريقة بدأ بناء المنزل الذي كان ينتظره سنوات طويلة، واكتمل بناؤه. ثم يقول: إنني متأكد من أنه تم بفضل الله، وإلا ما كنت قادرا على ذلك.
بل كان مستحيلا بالنسبة لي. जमात में शामिल हुआ हूँ चंदे की अहमियत और बरकत के बारे में सुनता रहा जो भी खुदा की राह में थोड़ी सी कुर्बानी कर सकता था करता था كازاخستان هي إحدى الولايات الروسية السابقة. منها يقول السيد دافارين: قبل أيام قليلة تلقيت رسالة من الداعية المحلي مفادها أن تبرع زوجتك للوقف الجديد هذا العام قليل جدا واسمها في نهاية القائمة. أرجو أن تدفع ما لا يقل عن 5000 تنغي إذا أمكن. ففكرت أن زوجتي حامل ويجب أن تجري عملية جراحية، ومن الأفضل أن أدفع 15,000 تنغي. بمجرد أن أرسلت المال بعد حوالي 20 دقيقة تلقيت رسالة من المدرسة مفادها أنه بما أنني أعول يتيما ولدي العديد من الأطفال فقد قررت الحكومة أن تمنحني 100,000 تنغي. وهكذا ازددت إيمانا بأن الله رد لي على الفور. ثم هناك ولاية أخرى كيرغستان، منها شخص اسمه السيد هارمت، هو يعمل في منجم الذهب ويدفع التبرع بعد كل 6 أشهر. في الماضي عندما دفع مساهمته للنصف الثاني دفع 6000 سوم قرغيزية، وهي العملة المحلية هناك، زيادة عن المعدل. وعندما سئل قال: بما أن هناك تضخما اقتصاديا في جميع أنحاء العالم فلا بد أن تكون نفقات الجماعة أيضا قد ازدادت بسبب ذلك، لذا فإنني أدفع التبرع أكثر من النسبة المطلوبة. وهذا العام أيضا عندما دفع تبرع النصف الأول دفع 6000 إضافية، وهكذا دفع أكثر من 40% من المساهمة. وهذه أمثلة على ابتغاء مرضات الله ورضوانه. لم يطلب منه أحد أن يدفع أكثر، ولكنه من تلقاء نفسه سعى ليدفع أكثر نظرا إلى الحاجات. يقول بعض الناس: لماذا تطلبون؟ نحن لا نطلب، إنما نبلغ تعليم الله تعالى عن الإنفاق في سبيله تعالى. والفلبين بلد آخر بعيد. يقول الداعية هناك: إن رئيس خدام الأحمدية صرح بأنني دفعت تبرع الوقف الجديد بحسب ما وعدت، لكن السنة المالية كانت على وشك الانتهاء، ونشأت في قلبي رغبة لأدفع أكثر من الوعد، لذا دفعت 1000 براسو في صندوق الوقف الجديد باسم والدي الراحل وأمي ووالد زوجتي. في تلك الأيام كنت أعمل في مكتب البلدية المحلية بموجب عقد عمل كمدير لتقليل المخاطر، وبمجرد أن ذهبت للعمل بعد عطلة رأس السنة ثبت العمدة وظيفتي وضاعف راتبي، بينما كنت أعمل بموجب عقد طوال السنوات ال4 الماضية. ورغم طلباتي المتكررة لم تكن وظيفتي قد ثبتت، والآن ثبتت، وإنني أوقن بأنه ثمرة هذه التضحية المالية، ولا شك أن الله تعالى يرزق من حيث لا نحتسب. الكاميرون دولة في أفريقيا، يقول الداعية فيها بأن هناك شابا يدعى يوسف، وقد قبل الأحمدية، وهو رجل فقير يشتغل في نقل الركاب على الدراجة النارية. يقول السيد محمد يوسف: منذ أن قبلت الأحمدية وبدأت أتبرع بناء على نصيحة الداعية بدأت ظروفي تتغير، وقلبي سعيد للغاية، والأمور أصبحت أسهل في حياتي. الأهم هو طمأنينة القلب. يقول: قد اطمأن قلبي بسبب دفع التبرع، وأعتزم الآن أنني لن أساهم في صندوق الوقف الجديد فقط، بل في جميع الصناديق المهمة، لأن فيه بركة لي ولعائلتي.
إنها بركة الإمام المهدي أنني وجدت السلام الروحي وأنا في غاية السعادة والرضا، وكذلك يخلق الله أنصاره. कुर्बानी मैंने की है उसी का समर है और यकीन खुदा ताला हमारे वहम व गुमान से भी बढ़कर देने वाला है। कैमरून अफ्रीका का एक मुल्क है। वहाँ के यूरोपी कहते हैं تنزانيا دولة في شرق أفريقيا، وفيها من منطقة روماما شاب اسمه السيد ملاوي. يقول: عمري 27 سنة، لقد رأيت الكثير من بركات التبرع. إنني أعمل بالزراعة، وهذا العام بهدف دفع تبرع الوقف الجديد أسرعت في إيداع محصولي إلى المؤسسة المعنية، وأرسلت المحصول المحصود إلى الحكومة. يقولون: لو انتظرت بضعة أيام أخرى لربما كان سعر محصولي أعلى، لكن ما كنت لأتمكن من دفع التبرع وكان الوقت سيفوت. لكن عندما تواصلت مع المؤسسة حصلت على سعر أعلى من سعر المحصول الذي كان يحصل عليه المزارعون هذه الأيام والذي دفعت به التبرع. وقالت المؤسسة إن الناس يحجبون محاصيلهم للحصول على أسعار أعلى، ولكنك لم تفعل ذلك، فهذه مكافأة صدقك. يقول: أرى أن الله أعطاني ثمرة نيتي لكي أتمكن من دفع التبرع بسهولة. من قرغيزستان شخص اسمه السيد روزامت، يقول عن صندوق الوقف الجديد: إنه مهم جدا ومقدمتي له مثيرة جدا أيضا. وأذكر أنني عندما تعرفت على الجماعة الأحمدية سألت الداعية من يدفع جميع نفقات الجماعة، فشرح لي بالتفصيل ما هي أعمال الجماعة وما هو نظام الخلافة، وأخبر أن هناك صناديق مختلفة مثل صندوق الوقف الجديد وغيرها من التضحيات المالية. يقول: قبل هذا لم يسبق لي أن رأيت أو سمعت عن هذا النوع من النظام المالي. كانت هذه هي المرة الأولى التي أسمع فيها كلاما عن مثل هذا النظام. ثم بدأت بالتبرع كل شهر بعد البيعة في عهد الخليفة المسيح الرابع رحمه الله. قبل الانضمام إلى الجماعة كنت أعيش في شقة مستأجرة مع عائلتي. كنا نعيش حياة صعبة للغاية. عملت في أماكن مختلفة وكانت الظروف صعبة. لم يكن لدي عقار ولا دخل دائم، ولكن الآن ببركة التبرع قد بنيت منزلا كاملا ووظيفتي دائمة، والعمل أيضا ليس صعبا مع أن الراتب جيد. هذا كله فضل الله تعالى الذي أنزله علي ببركة التبرع. توغو دولة في غرب أفريقيا. يقول الداعية المسؤول هناك بأن امرأة أحمدية لم يكن لديها مبلغ للتبرع، كانت تزرع خضارا للاستخدام الشخصي، فباعت تلك الخضار في السوق وأوفت بوعدها مع الله ودفعت تبرع الوقف الجديد. لقد كان شيئا بسيطا جدا. وهذا مثل أمثلة الصحابة الذين كانوا يذهبون إلى السوق ويعملون من أجل التبرع، أو مثل السيد حافظ الذي كان يتبرع بما يصله من هدية. وبالمثل لم يكن لدى السيد حمزة أحد أفراد الجماعة المال للتبرع في صندوق الوقف الجديد، وكان لديه دجاجات وباع دجاجاته 9 ودفع التبرع. هؤلاء هم الفقراء الذين يضحون في سبيل الله تعالى، وهم الذين يحيون نماذج السلف الصالحين. ومن إندونيسيا شخص اسمه إيمان هدايات، يقول: إنني أحمدي بالولادة، وفي السابق كنت أدفع التبرع الإلزامي فقط، وكان قد تعود دفع التبرع لكونه أحمديا.
ولم أشترك في التضحيات الأخرى مثل التحريك الجديد والوقف الجديد. فوجهني جميع إخواني إلى هذين الصندوقين قائلين بأننا لا ندفع التبرع سبب كوننا أعضاء في الجماعة الأحمدية، بل نشترك في التضحية المالية للتقرب إلى الله تعالى. يقول: فنشأت في قلبي رغبة للاشتراك في التحريك الجديد والوقف الجديد، وبدأت التبرع في كلا الصندوقين، وبعد المساهمة فيهما شعرت بتغيير كبير في حياتي، أشعر بقرب الله. لقد تم تكليفي أيضا بمسؤولية في الجماعة، وكذلك أظهر الله حبه لي في مجال الرزق. فوق ذلك كله يقول الله تعالى: إنه لو أتيتموني مشيا لأتيتكم هرولة، وقد رأيته متحققا ببركة التبرعات. سرد أحد الإخوة من مدينة ميلبورن في أستراليا ما جرى له، فقال: لقد طلب قبل بضعة أسابيع من نهاية السنة المالية لمشروع الوقف الجديد، وقيل إن الذين ظروفهم المالية جيدة يجب أن يتبرعوا في مشروع الوقف الجديد $5,000 على الأقل، وكنت قد تبرعت فيه سلفا $4,000، ولم تكن عندي 5,000، فتمنيت بشدة أن أقدم تضحية مالية $5,000 في مشروع الوقف الجديد. وفي أثناء العودة من صلاة الجمعة بدأت الدعاء لذلك. أقول: كانت ظروف هذا الأخ المالية جيدة، ومع ذلك كان خائفا، وكانت في قلبه أمنية، لذا توجه إلى الدعاء. يقول الراوي: أنا أقوم بالتجارة، وذات يوم خرجت من المكتب لبعض الوقت بعد الراحة القصيرة، وكنت أفكر كيف يمكنني أن أساهم في التبرع، وكنت أدعو الله تعالى أن يوفقني لذلك. وعندما عدت إلى المكتب جاء شريكي في التجارة وهو مسيحي، وأغلق الباب وصافحني بحرارة، ثم قال: هناك خبر مهم، وهو أن زبونا طلب منا عملا وثمنه 30,000، وسيكون نصيب كل واحد منا 15,000. ففهمت فورا أن الله تعالى قد أجاب دعائي، وأضاف وقال: إن مبلغ $5,000 مبلغ كبير بالنسبة إلى جمعية خيرية، ويبدو أنني أيضا ربحت هذا الربح بسبب دعائك، لذا سأساهم أنا أيضا في التبرع، وسأدفع النصف مما ستدفعه أنت. فقلت له: هناك مشاريع خيرية أخرى أيضا تستطيع أن تساهم فيها، غير أنني سأدفع 5,000 في مشروع الوقف الجديد بنفسي. على أي حال، قد من الله علي على هذا النحو بقبول دعائي وأمنيتي. هناك منطقة نائية في فيجي، يقول: من هنالك مبايع جديد اسمه زين البيك المحترم، بايعت قبل 2 أو 3 سنوات عندما اشتركت في هذه المشاريع. بداية كنت قد وعدت بمبلغ بسيط، ثم ساهمت في التبرع العام أيضا. أقول: ولكنه علم بأهمية النظام بسماع خطبي هذه السنة، وبالنتيجة أضاف إلى ما كان قد وعد بدفعه في مشروع الوقف الجديد والتحريك الجديد حتى بلغ 10 أضعاف، ودفع المبالغ الموعود بها أيضا. وقال عن التبرع العام إنه وعد بدفع 1.16 من دخله الأسبوعي بحسب هذه النسبة المحددة كل أسبوع بالتزام. يقول هذا المبايع الجديد إنه ظل ينال الترقية في الوظيفة منذ أن أضاف إلى مبلغ التبرع. سيزداد راتبي أيضا من يناير عام 2024 بإذن الله. ثم قال: إذا كان أحد يريد أن يطلع على بركة التبرع فليسألني.
يقول داعية الجماعة في مايكرونيشيا: لقد وجهت إلى التضحية المالية أنظار أحد المبيعين الجدد واسمه السيد سايمون، وقلت له بأننا ندفع التبرعات لنيل حب الله تعالى وهي ليست ضريبة، وقد عدها الله تعالى قرضا حسنا. فالتزم المبايع المذكور بدفع التبرع كل أسبوع، وقال: عندما كنت أذهب إلى الكنيسة قبل فترة قليلة وأتبرع بالنقود لم يتغير في حياتي شيء. أما الآن منذ أن بدأت بتقديم التضحية المالية في سبيل الله تعالى بعد انضمامي إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية، يسد الله تعالى حاجاتي مما يتركني في دهشة من أمري. ففي بعض الأحيان أكون بحاجة إلى النقود، فيأتي شخص فجأة ويناولنيها. وإذا نقص الطعام أحيانا سد الله تعالى حاجتي بطريقة ما وأنا جالس في البيت. يقول الراوي: يقدم السيد سايمون تضحية مالية أكبر من ساعته بفضل الله تعالى. يقول أمير الجماعة في تنزانيا: دفع السيد بشير مع عائلته في الوقف الجديد تبرعا قدره 40,000 شلن. قالت له زوجته بأن ظروف البيت المالية ليست على ما يرام، فلماذا تبرعت بمبلغ كبير كهذا؟ قال: لا تقلقي، إن الله تعالى لا يضيع المخلصين في سبيله أبدا، وسيعيد إلينا المبلغ أكثر مما دفعنا. ثم حدث أن حصل السيد بشير على عمل من 3 طرق مختلفة، بحيث لم يعد إليه ما تبرع به، بل زاد دخله فوق ذلك. فيقول: كنت أدرك معاملة الله هذه من قبل أيضا، ولكن شاهدت زوجتي أيضا بركات التبرعات بأم عينيها وزادت إيمانا. يقول السكرتير الوطني للوقف الجديد في ألمانيا: قدم طالب من جماعة ماينز طلبا إلى الدوائر الرسمية للمنحة، وقال لي إن الفصل الدراسي الثاني على وشك الابتداء، ولكن المبلغ عنده قليل، ومن ناحية ثانية إن السنة المالية لمشروع الوقف الجديد موشك على الانتهاء، وكان عليه أن يدفع ما وعد به هو وعائلته في هذا المشروع. على أي حال كان يتوقع أنه سينال بعض المبلغ من الدائرة الحكومية، ولكن طلبه رفض، ومع ذلك دفع في التبرع متوكلا على الله مبلغا كان عنده. وبعد نهاية الفصل الدراسي وفقه الله للنجاح بعلامات جيدة، وأودع في حسابه البنكي مبلغ قدره 4,000 يورو بعد أن كان طلبه قد رفض سابقا. يقول الطالب: إنني أؤمن أن هذا حدث بسبب التضحية المالية التي قدمتها. يقول السيد سراج المحترم من فرع الجماعة سام تواري في الهند بأنه قد لاحظ بركات التضحية المالية بأم عينيه. لم يستطع أداء ما كان عليه من التبرعات في مشروع الوقف الجديد بسبب وباء الكورونا، ومنذ 2 أو 3 سنوات كانت الأخشاب في غاباته تتلف بسبب الأمطار، والشخص الذي وعد بشرائها بل اشتراها لم يدفع المبلغ المتفق عليه. وظل السيد سراج يبحث عن زبائن آخرين ولكن لم يجد أحدا. يقول هذا الأخ: لما جاءني محصل تبرعات الوقف الجديد وطلب مني مبلغا دفعت له 2,000 روبية فوريا، ثم حدث أن جاءني فجأة الشخص المذكور آنفا الذي كان يرفض دفع المبلغ المتفق عليه، وأعطاني 20,000 روبية وأخذ الأخشاب كلها. إني أؤمن بأن الله تعالى أعاد إلي 20,000 بدلا من 2,000 ببركة التبرع، وإلا فالسلعة التي هي عرضة للضياع منذ عدة سنين كانت ستضيع حتما.
मौसूफ कहते हैं कि जब इंस्पेक्टर वक्फे दीद आया और वक्फे दीद के चंदे का मुतालबा किया तो मौसूफ ने 2000 रुपये फौरी निकाल के تقول عضوة في لجنة إيماء الله في كندا: عندما أعلنتم بداية السنة الجديدة للوقف الجديد تمنيت أن أدفع كل ما يترتب علي وعلى أولادي بهذا الشأن، وعندما فحصت حسابي في البنك لم أجد فيه شيئا، ثم دعوت الله تعالى أن يخلق لي أسبابا من الغيب حتى أتمكن من أداء التبرع، ثم فحصت حسابي البنكي مرة أخرى بعد بضعة أيام ووجدت فيه $3000، وهو مبلغ يساوي ما كنت أريد التبرع به من جانبي ومن جانب المرحومين من عائلتي، فدفعته فورا شاكرة الله تعالى. تقول سيدة أخرى من كندا إنها أضافت فوق وعدها ودفعت المبلغ كله، وفي اليوم التالي جاءها صك من قسم الضرائب قيمته $750، وهو المبلغ الذي دفعته في التبرع بالتحديد. ثم هناك سيدة مبايعة جديدة اسمها السيدة فاطمة من تنزانيا تقول: لقد بايعت ودخلت الجماعة وشاهدت فيها نظاما فريدا يختلف عن النظام عند المسلمين الآخرين، بحيث يعطي المتبرع وصلا لكل ما تبرع به، وهذا الأمر لا يوجد في أي جماعة أخرى. في شهر نوفمبر خطب داعية الجماعة يوم الجمعة حول مشروع الوقف الجديد ووجه الأنظار إلى التبرع فيه، فتبرعت كل ما كان عندي من النقود. ما كانت ظروف بيتي على ما يرام، ومن ناحية ثانية كانت ابنتي حامل، وكان من الممكن أن نضطر إلى نقلها إلى المستشفى. عندما وصلت إلى البيت جاءني هاتف بعد صلاة العشاء من شخص كان قد اقترض مني مبلغا قبل 2 ثم انقطع عن التواصل معي، ولكنه اتصل بي الآن واعتذر بذكر أسباب انقطاعه ودفع لي مبلغا قدره 2000. فتقول هذه السيدة: إن الله تعالى أعانني نتيجة تقديمي التضحية المالية في سبيله نابذة حاجاتي الشخصية عرض الحائط. ثم نقلت ابنتها إلى المستشفى أيضا وتلقت هنالك علاجا مناسبا بفضل الله تعالى. إذن إن الله تعالى يخلق في قلوب المبايعين الجدد أيضا أفكار أن المال يأتي من الله تعالى، والحق أن هذه الأفكار موجودة في قلوب جميع الأحمديين. يقول داعية الجماعة في نيجيريا: علما أن الظروف الاقتصادية فيها متدهورة جدا حاليا، زرنا قرية في منطقة مرادي ووجهنا أنظار الإخوة إلى تبرع الوقف الجديد، فأسهموا فيه بقدر استطاعتهم. عندها قال أحد غير الأحمديين الموجودين هنالك: إن الناس في قريتنا فقراء، وأنتم تأخذون النقود منهم، مع أنكم تعرفون جيدا أن الظروف الاقتصادية في البلاد متدهورة جدا. المنظمات الإسلامية الأخرى تأتي هنا وتعطي الناس شيئا، أما أنتم فتطلبون النقود منهم. يقول الداعية: قبل أن أرد عليه بشيء، قام أحمدي محلي وقال بحماس شديد: صحيح أن المنظمات الإسلامية الأخرى تقدم المساعدة للناس، ولكن هل من منظمة إسلامية علمتنا شيئا عن الإسلام؟ إنهم يأتون ويقومون ببعض الأعمال الخيرية ويعودون، ولكن الجماعة الإسلامية الأحمدية تعلمنا الدين، ولم يأتي أفرادها هنا لجمع النقود، بل جاءوا ليعودون على التضحية المالية كما قدمها الصحابة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، والتي بسببها لن ننال الأجر في الدنيا فقط، بل سنناله في الآخرة أيضا. أقول: لقد خلق الله في قلوب الناس بعد قبولهم الأحمدية معرفة أن التضحية ضرورية لنيل رضا الله تعالى، وبسببها تنزل أفضال الله الكثيرة، فلازم غير الأحمديين الصمت بعد سماعهم هذا الجواب. فما أروع المخلصين الذين وهبهم الله للمسيح الموعود عليه السلام في كل بقاع العالم.
كان يصعب علي القرار ماذا أختار وماذا أترك. إذا كانت الأحداث من هذا القبيل كثيرة جدا فتركت بعضها لقلة الوقت، لكن التي تركتها لم يكن أصحابها أيضا أقل إخلاصا ووفاء، فقد قدم هؤلاء هذه التضحيات طمعا في رضوان الله تعالى، والله لا يبقي عنده دينا بل يتقبلها ويجعلها وسيلة لزيادة إيمانهم. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: فيا أصدقائي الأعزاء، إنني أؤكد لكم أن الله تعالى وهبني حماسا صادقا لمواساتكم، وقد أعطيت معرفة صادقة لزيادة إيمانكم ومعرفتكم. إنكم وذرياتكم بأمس الحاجة إلى تلك المعرفة، وإنني على أتم استعداد لإنجاز هذه المهمة. فانصروا في المهمات الدينية بأموالكم الطيبة، فكل من أعطاه الله السعة ووهب له القدرة يجب ألا يدخر جهدا في هذا السبيل، وألا يؤثر أمواله على الله والرسول، كي أعمل بدوري وقدر استطاعتي على نشر تلك العلوم والبركات التي وهبتها لي روح الله المقدسة بواسطة المؤلفات في آسيا وفي البلاد الأوروبية. إن مهمة نشر الإسلام التي كانت مقدرة للمسيح الموعود عليه السلام بواسطة هذه التضحيات بالمال هي تتحقق، فالأحمديون الفقراء المقيمون في أفريقيا والذين وسائلهم قليلة لا يقدرون على إنجاز مهام تبليغ الإسلام ونشره في بلادهم بأحسن الطرق رغم تسجيلهم أسمى نماذج التضحية. لذا فإن الجزء الكبير من تبرعات الأحمديين في البلاد الغنية كأمريكا وأوروبا في صندوق الوقف الجديد تنفق على مشاريع تقدم الجماعة في هذه البلاد الفقيرة. أسأل الله أن يبارك في إيمان كل هؤلاء وإيقانهم وأموالهم ونفوسهم الذين يضحون من أجل الجماعة بشكل أو آخر ويستعدون له كل حين وآن. الآن أقدم لكم كالمعتاد تفاصيل تضحية الأحمديين في بلاد العالم إلى جانب إعلان السنة الجديدة لصندوق الوقف الجديد. فقد انتهت بفضل الله السنة 66 للوقف الجديد، وبدأت السنة 67. إن الجماعة الإسلامية الأحمدية العالمية قد قدمت بفضل الله التضحية بما يقارب 13 مليون جنيه استرليني، وهي أكثر ب718 ألف جنيه من السنة الماضية. هذا العام احتلت بريطانيا المركز الأول في جمع التبرعات وتتلوها كندا، والجماعة في كندا رفعت عدد المتبرعين وهي ميزة جيدة لهم هذا العام، ثم ألمانيا، ثم أمريكا، ثم باكستان، ثم الهند، ثم أستراليا، ثم فرع للجماعة في الشرق الأوسط، ثم إندونيسيا، ثم فرع آخر في الشرق الأوسط، ثم بلجيكا. من فروع الجماعة في أفريقيا موريشيوس هي الأولى، ثم غانا، ثم بوركينا فاسو. والجدير بالملاحظة أن بوركينا فاسو احتلت المركز الثالث في أفريقيا رغم الاقتصاد المتدهور هناك، ثم تنزانيا، ثم نيجيريا، ثم ليبيريا، ثم غامبيا، ثم مالي، ثم أوغندا، ثم سيراليون. هذا العام قد انضم 44 ألف مخلص جديد إلى المتبرعين، والعدد الإجمالي للمتبرعين 1,550,000 متبرع. فالبلاد التي بذلت جهودا ملحوظة في رفع عدد المتبرعين تحتل منها كندا المركز الأول، ثم تنزانيا، ثم كاميرون، ثم غامبيا، ثم نيجيريا، ثم غينيا بيساو، ثم كونغو كنشاسا. من الفروع 10 الكبيرة في بريطانيا من حيث جمع التبرعات تحتل فارنهام المركز الأول، ثم ووستر بارك، ثم وولزول، ثم أولدرشوت الجنوبي، ثم إسلام آباد، ثم جيلينغهام، ثم آش، ثم شيم الجنوبي، ثم إيول، ثم هونزلو الجنوبي.
أما المناطق في بريطانيا فبيت الفتوح هي أولى، ثم إسلام آباد، ثم ميدلاندز، ثم مسجد فضل، ثم بيت الإحسان. أما الفروع 10 الأولى في بريطانيا لمكتب الأطفال فأولدرشوت الجنوبي هو الأول، ثم فارنهام، ثم أولدرشوت الشمالي، ثم آش، ثم إسلام آباد، ثم روهامبتون، ثم إيول، ثم شيم الجنوبي، ثم مانشستر الشمالي، ثم برمنغهام الغربي، ثم برادفورد الجنوبي. ومن الفروع الصغيرة سبين فالي، ثم كيثلي، ثم ويلز الشمالي، ثم نورثامبتون، ثم سوانزي. أما الإمارات في كندا فأولاها وان، ثم كالغري، ثم بيس فيليج، ثم فانكفر، ثم بريمتون الغربي، ثم تورونتو. والفروع 10 في كندا هي ميلتون الشرقي، ثم ميلتون الغربي، ثم هاملتون، ثم إدمنتون الغربي، ثم دارم الشرقي، ثم أتوا الغربي، ثم ريجينا، ثم إنسفيلد، ثم أبتسفورد، ثم نيوفاوند لاندز. أما الإمارات في مكتب الأطفال فهي وان، ثم بيس فيليج، ثم تورونتو الغربي، ثم فرانكفورت، ثم فانكوفر، ثم كالغاري، ثم مسيساغا. أما فروع الجماعة 5 في مكتب الأطفال فدرهم الغربي هو الأول، ثم ميلتون الغربي، ثم حديقة أحمد، ثم مونتريال الغربي، ثم هاملتون ماونتن. والإمارات 5 في ألمانيا هي هامبورغ، ثم فرانكفورت، ثم فيسبايدن، ثم غروس، غراو، ثم ريشتات. أما الفروع 10 للجماعة هنالك فهي رويدر مارك، ثم رودغاو، ثم نيدا، ثم فريدبرغ، ثم فلورزهايم، ثم نويس، ثم ماينز، ثم مهدي آباد، ثم أونسوغروك، ثم برلين، ثم كوبلنز. أما في مكتب الأطفال في ألمانيا فمنهايم هي الأولى، ثم داتسنباغ، ثم هيسن الشمال غربي، ثم راينلاند، ثم فولس الغربي. الفروع 10 الأولى في أمريكا هي لوس أنجلوس، ثم ماريلاند، ثم جنوب فرجينيا، ثم سياتل، ثم سيليكون فالي، ثم بوسطن، ثم أستن، ثم أشكاش، ثم وينسوتا، ثم بورتلاند. أما في مكتب الأطفال فسياتل هي الأولى، ثم لوس أنجلوس، ثم ماريلاند، ثم جنوب فرجينيا، ثم كليفلاند، ثم أستن، ثم سيليكون فالي، ثم أشكاش، ثم إنديانا، ثم صهيون. أما مدن باكستان فلاهور هي الأولى، ثم ربوة، ثم كاراتشي. أما المحافظات فإسلام آباد هي الأولى، ثم فيصل آباد، ثم غجرانوالا، ثم غجرات، ثم سرغودا، ثم أمركوت، ثم ملتان، ثم حيدر آباد، ثم مير بورخاص، ثم ديرة غازي خان. وفي مكتب الأطفال 3 فروع الجماعة الكبيرة في باكستان هي لاهور، ثم ربوة، ثم كراتشي. أما المحافظات من حيث مكتب الأطفال فإسلام آباد هي الأولى، ثم فيصل آباد، ثم ناروال، ثم سرغودا، ثم عمركوت، ثم غجرانوالا، ثم مير بورخاص وغجرات، ثم حيدر آباد، ثم شيخوبورا. رغم أن العملة في باكستان قد هبطت كثيرا، ومع ذلك فالأحمديون هناك بفضل الله زادوا التبرعات كثيرا وقدموا تضحية جسيمة. الولايات 10 الأولى في الهند هي كيرالا، ثم تامل نادو، ثم جامون وكشمير، ثم تلنغانا، ثم كرانتك، ثم أوريسا، ثم بنجاب، ثم بنغال الغربي، ثم دلهي، ثم مهاراشتر. أما الفروع 10 للجماعة من حيث جمع تبرعات فحيدر آباد هي الأولى، ثم كومباتور، ثم قاديان، ثم كاليكت، ثم منجيري، ثم بنغالور، ثم ماليا بليام، ثم كالكوتا، ثم كيرالا، ثم كيرغينغ. أما أستراليا فالفروع 10 للكبار هي ميلبورن، ثم لانغورن، ثم كاسل هيل، ثم مارستن بارك، ثم لوغن إيست، ثم ميلبورن بيرك، ثم بيزث، ثم بيرث، ثم ميلبورن كلايت، ثم براماتا، ثم إدليد ويست.
पाकिस्तान में बावजूद करेंसी की कीमत बहुत ज़्यादा गिरने के अल्लाह के फजल से इन्होंने बहुत ज़्यादा इजाफा किया है और बड़ी कुर्बानी أسأل الله أن يبارك في أموال كل هؤلاء ونفوسهم بركات لا حصر لها. भारत के 10 सूबे जो हैं إنني دوما أطلب منكم الدعاء للفلسطينيين فلا تنسوهم، وارفعوا الصوت في حقهم بين أصدقائكم ومعارفكم، وتكلموا مع الناس حول هذا الموضوع، ولا سيما مع رجال السياسة كما قلت لكم من قبل. أما حكومة إسرائيل فلا تكاد تكف عن مظالمها، بل قد أرسلت رسالة إلى جنودها أن سنة 2024 أيضا سنة حرب. رحمه الله تعالى الفلسطينيين. ويقال أيضا إن هناك خطرا أن تنتشر الحرب في الإقليم، ومن ثم يمكن أن تتوسع فتتحول عالمية. لقد بدأوا القصف حول بيروت، فهم يتمادون باستمرار. وصحيح أن حكومة أمريكا تقول لإسرائيل أن تقلص الهجمات، لكن يبدو أنها مجرد كلمات لا طائل منها، فأصواتهم خافتة، ويبدو أن مشروعهم الحقيقي هو إخلاء غزة من الفلسطينيين واحتلالها. رحم الله الفلسطينيين وسائر المسلمين، ووهب لهم العقل والفهم حتى يفكروا. इसराइल की हुकूमत तो अपने जुल्मों से बाज आने वाली नहीं लगती, बल्कि अब तो ये फौजियों को पैगाम दिया है कि 2024 का साल भी जंग का साल है। अल्लाह ताला फ़लस्तीनियों पर रहम फरमाए। इससे अब ये भी कहा जाने लग गया है कि रीजन में भी जंग फैलने का खतरा है और फिर आलमी जंग भी हो सकती है। बैरूत के इर्द गिर्द भी इन्होंने बमबारी शुरू कर दी है। बढ़ते चले जा रहे हैं। अब ये गो बज़ाहिर अमेरिका की हुकूमत उनको यही कह रही है कि महदूद करो अपनी जंग को, लेकिन ये सिर्फ अल्फाज ही लगते हैं, दबी हुई आवाज़ें हैं इनकी। असल मंसूबा तो इनका ये लगता है कि गज़ा से फ़लस्तीनियों को बेदखल कर दिया जाए और उस ज़मीन पर फिर कब्ज़ा कर ले। अल्लाह ताला फ़लस्तीनियों को रहम फरमाए और मुसलमानों को भी रहम फरमाए, इनको भी अक्ल और समझ दे और इस तरफ भी ये गौर करें कि ज़माने के इमाम को भी की आवाज़ को भी सुने और माने। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु। वनशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वनशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहिमकुमुल्लाह। इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुरबा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।